مرحبا، اليوم عدنا صيادية أو سمك مشوي ويا تمن أحمر بساعة واحدة بس. راح أجيب البهارات وأحطها بزيت الزيتون. البهارات ما عندي ملعقة كاري وكركم وملح وفلفل أسود، أخلطها زين شوية، بعدين أحط لها ملعقتين دبس الرمان وألوث بيها السمك وأعوفها على صفحة فد نص ساعة. بعدين أحطها بصينية الشوي. أني أغلف صينية الشوي بالألمنيوم زائدا ورق الشمع حتى لا يبقى بيها ريحة. أفوتها للفرن نار فوق وجوا على درجة حرارة 200. طبعا قبل ما أفوتها أرشها بالملح. وبعدين أثناء ما تشوي أني أجيب بصل وأبدي أسوي تمن الأحمر. أنا أقلي البصل على صفحة، وبعدين أجيب الجدرية مال التمن أقلي بيها البهارات اللي هي بس ملح وفلفل أسود و ليمون اللي هو المجفف ومعجون. وبعدين أقلي ويا التمن، أحط له المي وأبدي أقلي البصل على صفحة. أريد أسوي له كرم، يعني أكرمله، فلهذا أحط له ملعقة ملح وملعقة شكر، وبعدين أقليه لما يشقر أحطه فوق التمن وهو بعده استوى راح يبدي ينشف المي مالته. طبعا هنا ورا ما نشوى وتحمص السمك أحطه على التمن وأهدرهم سوا على مود يصير كله طعم، حتى التمن يصير بيه طعم سمك مثل الصيادية. هاي سريعة. طبعا تحبين تقدميها تحطي لها كزبرة وتحطي لها لوز وكشمش مقلي، وألف عافية.